السلام عليكم الغزالات ديالي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير الحبيبات ديالي. اليوم يعني ما كنتش ناويه بصراحه ندير هذا الفلوق، لكن المناظر غزاله، فقلت علاش لا ما نشاركهاش مع حباباتي، مع صحاباتي، مع المتابعين ديالي والمتابعات ديالي. نفوجوا شويه، نخرجوا شويه، واخا راه الظروف عندنا في بلجيكا ولات غدا من صعيب لاصعب. الوباء يعني في واحد الوتيره التصاعد اللي كتخلع، لكن يعني ما قدناش نمشيو لا للبحر لا والو، خايفين على راسنا بصراحه، خايفين على البنات، فقررنا اننا نمشيو للاماكن اللي تكون خاويه، ما تكونش عامره بزاف. فاليوم غنديكم معايا لواحد المناطق في يعني في الجبل، المناظر غزاله، الواد، الطبيعه لا اقل ولا اكثر، يعني حاجه واو واو واو. فخليكم معايا ان شاء الله. كنتمنى ان هذه الجوله تروق لكم، كنتمنى ان هذه المناظر يعني تغير لكم شويه المود كما غتغيروا لي انا وانتم معايا الغزالات ديالي. اخيرا البنات وصلنا للبلاصه اللي بغينا، غزاله بصراحه. وشوفوا الناس ما كاينينش تقريبا، الدنيا خاويه. مكان ريستورون تقدروا تكريو لك كاياك، من لا البولينغ كاين يعني بزاف الحاجات، لكن الكاياك ما تنظنش، لان نسبه الماء هذا العام قليله بزاف. برده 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 برده. نجيب شوكولاتة. سي او كمان ما عرفتش البنات واش غيبان لكم الحوت صغير. Eh oui. فالبنات بدلنا البلاصه، مشينا البلاصه ما حدانا حتى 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 حتى, حتى واحد، نحن والطبيعه فقط. والهي جايه واحد بحال الكاسكاد صغيور، فهنا نقدو نعومو بخاطرنا، ما كاين حتى حتى شفنا ما كاين، يعني الراحه الراحه. فقطعنا الواد ياسمين مسكينه ضرباتها بالزلقه. ما tu peux nager avec nous? Non, je peux nager avec nous. Avec mon cache main. C'est toi? Non. هي خرجنا شي حلوف دابا هنا. On va se partir. Oh, il y a de l'eau. Il y a quoi? On peut pas passer par là. Ben, on y va, on continue tout droit. غطيحي ثاني يا ياسمين. J'ai marché dans la boue, ça pue. Non, je vais dormir. Pas grave si je tombe. Je voulais partir là-bas. Bah, tu vas. Bah, maman, au pire, on va sur les cailloux de l'autre côté et on vient. Non, j'ai une idée. Après, ça va faire plus de temps. Viens. Aïe, maman. Moi j'ai vu sur le caillou qui sont plates. Si vous venez ici, prenez les chaussures. Ne faites pas comme nous. Wow. Non, moi j'arrête de bouger.
فكنلعب لي كيليبر فوق الحجر. اون بليس ما جبتش داك الصبابط الخاصين بالحجر، الحجر كله كيحرقني في رجلي. واو رانيا اجي من هنا. البنات سعدات هذوك اللي ساكنين في داك الدار جايين على الواد. ملي قلت لراجلي قلت له سعدات هم جايين هما على الواد، قال لي وين راهم ملي تيفيض راه هما الاولين. ملي تجي شي عاصفه ويفيض راه هما الاولين، قال لي تيكونوا في وجه العاصفه. انا نورمالمون في البرد راه هاد الجبل كله كيكون مغطي بالثلوج، فالصراحه دارهم غزاله دايرين في الجرده الكراسه، الجرده ديالهم هي اللي على الواد. كما كتشوفوا معايا البنات كاين لي جو الدراري، لي شاطو غونفلابل، لي ترومبولين، كلشي هادشي قبالة الواد طبعا. وكاين لي ريستورون، ماشي لي ريستورون، ان ريستورون والكافي اللي بغى ياكل اللي بغى يشرب شي حاجه. طبعا حنا غالبيه الاحيان كما قلت لكم البنات كنضطروا ناخذوا اما السمك اما كناخذوا فقط الفريت، وكنجيبوا معنا سندويتشاتنا لان حتى السمك ما تعرفوش اش من زيت تقلات فيها، اللهم الا غلي هكذا. فبلاصه في الصراحه تري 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 سامباتيك، مزيانه زوينه، دوزي لا جورني بلا يعني ماشي مكلفه. فهنا كاينه البنات ميني غولف، طبعا الماسك اجباري بحال هكا في الممرات وفي القهوه، لكن مجرد تجلس او كتعزل بلاصتك فين غتجلس ما كتبقاش اجباري. فبالنسبه للناس اللي بغات تكري لي فيلو كاين عندهم الحق، كاين كيتكراو هنا، يعني كاين بزاف الحاجات الصراحه ماده. فبالنسبه لي انا اهم حاجه يعني في هذا المكان ماشي بحال البحر شي مدكس على شي، نتوما كتشوفوا يعني مسافه الامان محترمه، الناس قلال جدا، فيعني ما كاينش الريسك بالمره. حنا لي كاياك البنات، لكن طبعا هاد العام ما طاحتش الشتا كفايه، ف ما يمكنش نديروا الكاياك في الصاموا. كاين هاد لي بيدالو هادو كيتكراو، فالبنات كما كتشوفوا جا وقت الغداء. خدينا الفريت لي صوص وساندويتشات كما قلت لكم انا كنجيبهم معايا من الدار، ما كنثيقش فيهم الصراحه، ما كنثيقش فيهم. من بعد بطبيعه الحال غنمشيو ناخذ قهوه. الدنيا خاويه هنا البنات، خاويه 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 خاويه، يعني شنو نقول لكم، منظر غزال.
فاضطريت البنات نلبس النضاله لان الحجر الصراحه كيحرق الرجيلات. ديري المنافسه انا وبناتي. فالبنات كيكريو هنا الشاليات، اللي بغى يكري دي شالي ماشي انا صحابني ديور ساعه ملي سقسينا لا كتكريو لي شالي على حسب عدد افراد العائله شحال هي يعني تكريه واش نهار واش يومين. والاثمنه الصراحه ماشي شي اثمنه اللي اكثر من اللازم. فهنا اغلبيه شنو كيديروا مثلا يعني كيكونوا مجموعه نتاع الاصدقاء، مثلا انا ووليداتي وراجلي صاحبتي ووليداتها وراجلها، يعني تيتشاركوا جوج ثلاثه العائلات وتيكريو الشالي، لان تتكون فيهم انا هاد الشاليات هادو بجوج اللي سقسيت هذا وهذاك ففيهم 4 البيوت الفوق، وكاين الصالون كبير الكوزينه وكل شيء. وإلا بغيتي يعني حتى في السفيره كاين الصالون بلي فوتو اللي تيرجعونا موسيه، فيعني ما غاليش الصراحه. قال لنا 600 اورو لا 650 حيت دابا لا بلان سيزون 650 لا سيمين، يعني الا كانوا جوج عائلات راه ما غتجيهمش حتى 60000 ريال السيمانه. فزوونه يعني حتى 60000 ريال السيمانه، فغزاله في الصراحه. يعني الامر يستدعي التفكير. وانا خلاص ما عنديش صحاباتي بزاف، ماشي ما كاينينش صحابات، مي راكم عارفين دابا مع الحجر الصحي اضطرينا اننا نقلصوا يعني العدد ديال المحيط ديالنا، لان ما عندناش الحق في اكثر من 5 عباد الله. فشنو غنديروا؟ غنشوفوا اذا كاين شي حاجه اصغر يعني تكون على قدنا، حنا ما عندنا ما نديروا 4 البيوت، غنشوفوا شي حاجه صغيره الا قدينا ناخذوها. شتا خيط من السما، شتا خيط من السما. جينا لهنا هذه القهوه اللي وريتكم قبيلات، جينا غنكومونديو شي قهوه نشربوها بين مارسات الشتاوات. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيها لنا على قد النفع، عرفتي عاصفه بمعنى الكلمه. وهنا البنات عاد لقيتها اللي بغى يدير لي باربيكيو. Mon truc il est là. La cigarette. Il est pris. Non, on n'a rien laissé. On a même pris les canettes de coca vides. Comment finir? هكذا الغزالات ديالي نهار ما كيكون كمل تحت الشتيوه. فبلجيكا هذا هي يعني العاده فيها، ما يمكنش انك دير ثقه في الجو، يعني تقدر تخرج الصباح درجه الحراره 35 وشويه حتى كتنزل في دقه، والشتاء والرعد والبرق يعني، وماشي كيف المغرب يعني تطيح داك 5 دقائق 10 دقائق، دابا راه تقريبا ساعه وهي كطيح. فالمهم دوزنا نهار في الصراحه زويون. البنات استمتعوا، شنا حاجات اخرين يعني متعنا عويناتنا، وخصوصا ان يعني الاهم حاجه اننا خرجنا وحنا مطمنين ان ما كاينش يعني الريسك نتاع المرض، فالحمد لله. فباقي كاين شي ناس خاصه طيح الشتا راهم تيعوموا. شحال زوينه هاد البلاصه، غزاله بالصراحه. هانتا داكشي موسيقى كاينه. فهكذا البنات غنقول لكم نلتقاو ان شاء الله في فيديو اخر، سواء مطبخ او خرجه او فلوق او اللي كان يعني. المهم اننا نتشاركوا، اننا نتوانس بكم. التقاو ان شاء الله مره اخرى، ونقول لكم دمتم لي سالمين وربي يخليكم ليا. شكرا حبيبي على تعليقكم الحلوه، شكرا على المسانده ديالكم. دمتم برعايه الله وكنبغيكم بزاف.